الترجي، والترجي رجعته للمنتخب، هو déjà قالها. وشكر الترجي. شكر الترجي اللي هي رجعته للمنتخب، ويعرف هو كان الهدف نتاعو زاد مشى l'équipe nationale بالترجي وتعاود رجع مع الترجي. دخل عطى assist لعموره، passe en une seule touche، معناتها يعرف ال joueur اللي très rapide، معناتها عطاها لهم في الظهر. هي ما البلاصة غالية برشا في الجزائر، البلالي اللي ضامن مكانه كاساسي قبل في الجزائر توا c'est pas facile. ما يبداش في الجزائر، صعيب برشا يبدا. حقيقة concurrence concurrence. في الجزائر البلايلي في الجزائر. 2019 راهو كنا نقولوا نفس الكلام قبل Coupe d'Afrique، انك تتفكر ياسين، بعد لعب هو الاساسي. لا، توا ما كان فما بالماضي، كان فما بالماضي كانت cohésion كبيرة بونجاح. توا فما génération اخرى، بغداد بونجاح وسليماني والبلايلي génération ممتازة برشا 2019. توا صديقي فما قويري مع محرز اللي يقعد capitaine. وعموره. وعموره وراهم بنزيه، وراهم ياسين بنزيه نتاع اليوم قبل يلعب في كرباخ. يلعب في كرباخ. هاي وراهم زرقان. زرقان pivot. هاي زرقان وبوداوي. عندهم برشا. ال milieu نتاع نيس. ومازال زروقي مازال برشا. عندهم الاسمر، الاسمر اول مرة نشوفه مع الجزائر يلعب في الوسط. بوداوي بارادو عنده 5 سنين في نيس. ملاعبي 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 تبارك الله. بارادو. عمل ماتش اليوم. نعطيك حاجه، فما لاعب في بطوله.